السلام عليكم. واش عرفتوا الكلاب تيضربيه من التحت ما عمرو ضرب من الفوق؟ واش عرفتوا الكلاب تيضربيه من التحت ما عمرو ضرب من الفوق؟ قولوا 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 قولوا. كنشوف داكشي كيبان لي ابيض بيض بزاف. كنصحاب انا كنصحاب انا الطياره اللي طاحت، قلت ليه طاحت الطياره دخلت الارض، قال لي سير هرب عندها، قلت ليه ما نهربش، وهرب هو حتى النص وتبعت انا هربت قربتها ورجعت كنهرب. خلعت سمعنا الصوت تزعزعت انا تخلعت. نقول لجميع المغاربه اللي بغى يستمتع بتساقط الثلج يجي لإفران، مرحبا به في إفران، مرحبا بالجميع المغاربه. ويا سلام على تساقطات واول مره زعما البرد عقلني الثلج. عندك ما شفتيش غدا؟ لا، شحال في عمرك؟ انا عندي 20 عام. وهذه 15 عام، علاش ما قلبتيش عليهم؟ ها لا، كانت عندك؟ كنت خدام. ايوا يلا عاد كونجي. كيدخل القالب، كيدخل القالب، سيكليس كينوض يتشرمل في القبة، هاك ضرب عض هاك خويا تخبى. انا بغيت توري فير فير صافي تخبات، انا درت كلشي فانا درت المسير. ايوا زيد قالت لكم يمينه وحتى هاد السمينه بنينه من يا قالت زبو. ما أصبح ينشر مؤخرا على أنني شخص أضحك على المتابعين، وعلى أنني أضحك على عقول ضعاف العقول، المهم على الكثير من التعليقات، وأن حلقاتي ودروسي هي فقط نصب واحتيال وإلى غير ذلك. هذه الشوشرة التي أصبحت مؤخرا. قال لي سير هرب عندها، قلت ليه ما نهربش، وهرب هو حتى النص وتبعت انا هربت قربتها ورجعت كنهرب. خلعت سمعنا الصوت تزعزعت انا. حينما يستخدم شخص جهازه بطريقة خاطئة ويبث من خلاله سمومه وأخطاره على المجتمع، ويزيد خطره ليبتز ويدمر العقول ويكون في قمة الانحطاط والدناءة بإساءته للآخرين، توجه بشكل خاطئ في استخدام جهازه وأصبح تائه بين أهوائه ومغرياته. واش عرفتوا الكلاب تيضربيه من التحت ما عمرو ضرب من الفوق؟ واش عرفتوا الكلاب تيضربيه من التحت؟ عندك ما شفتيش غدا؟ لا، شحال في عمرك؟ انا عندي 20 عام. وهذه 15 عام، علاش ما قلبتيش عليهم؟ ها لا، كنت خدام. ايوا يلا عاد كونجي. كنقول لك هذاك السات ايام فرانه الكار غادي ب 120. فرانه الكار غادي ب 120. الكار غادي ب 120. فرانه عباد الله الشيفور كيزرع بروميان والرويض كيدورو في الخوا كيكسيري دوزيام تروازيام والو او كننزل نزلت 6 ايام نزلوا الناس كاملين. يا وي نزلت انايا في التالي درت يا اخويا في هذاك 6 ايام. كنلقى شكون قابض هذاك 6 ايام؟ شكون؟ انا موسى مكاليه ديال موسى. يا وي كالي هذاك 6 ايام واقف. يا لطيف. واحد النهار عندي 4 المليون 4. شريت طوموبيله جديده قرطاويه كطير، عرفتي شنو كتقبض في السرعه 210. واو هي ما عندهاش الروايد، ما عندهاش الموتور، ما عندهاش الفولا بلاكا والو، كارطيرات والو، غادي غير وعامره وهي كتجبال. كليماتيزور فيها ولا لا؟ فيها الرياحات فيها الرياحات الروية. لكم بفيديو جديد. نعم، أنا لا أتفشخر عليكم أو أصور لكم أنني غني أو أنني أربح المال الكثير بهذا العنوان، لا،
بل أريد أن أقول لكم بأن كيف تربح $1,000,000 صنيار منار سامحيني من موقع مشهور جدا واللي هو إيطورو. هذا الموقع يأكل دماء وفلوس فلسطين. قاعدة البيك تحت قاعدة في البيت صوتك كتكبر وكتزيد تريني حيت جوج الشحمة روابا كيفكروا يضربوا لك. انا يا ما تلتش بغيتك البارح شفتك مليتك شفت واحدة اخرى احسن شفت واحدة اخرى احسن منها اجي نقولك عافاك انا يا كانت سناك غير اجي قولي ولو غير جوج كلمات انا تلتش بغيتك شفتك اليوم مليتك من لقيت راسي شفت واحدة احسن. ضرباتنا لوينة ملي قالك قصد لوينة تشرب ضرباتنا لوينة ملي كنا كنبو دراري كانت كتصبر ضرباتنا لوينة ملي قالك قصد لوينة تشرب ضرباتنا لوينة ملي قالك يلعبوا بك بالقفا ماشي كنركع كنشوف ونسمي كنكتب ونغني وبنادم مالو على راسو كيشوف في حالي وما شافش حالتو نبدع قولي كلمة غير هضري وعرفك كاتب Ha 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 ha!